السلام اخوان، معكم page كاي smartphone، حصيله منتصف الليل. اخوان، الناس اللي جاو الطابليطات بقاو متقادات، ها السلعة جديدة اخوان جات، هي بالابيض وبالكحل ديالها، 4 جيجا في ال RAM 64، اندرويد طالع 850 درهم البياسه. جي خذ اللي بغيتي، راه الكمية كاينه متوفرة اخوان، راه مازال في العداد اخوان، غير كنتيستيو السلعة اللي كنبيعوها هنا. حصيله مختلفه، بياسات مهوتين والثمن ما كاينش، ارخص 23 Ultra في العالم. ها يا خويا بياسه ناضيه الاخوان، قانونية 100%. شوف لي مع راسك 23 Ultra شحال في stockage ديالها فيها الاخوان، 8 256، فيها ضريبة صغيرة في ال glace، وهذه الاول جد ديالها الثمن ديالها 2500 درهم. هنا عندنا ال S 24 Ultra فيها 12 256 بالكارطونه ديالها جديده، الثمن قل من السوق ديال المستعمل، 1500 درهم. بياسه ناضيه الاخوان، اللهم بارك، جديدة كارطونشا. S 24 Ultra كدير 9000 درهم، غنحط لكم 7500 درهم. هاي اخوان قدامكم S 24 256 جيجا، جديدة البياسه، اللهم بارك، هي نقية الاخوان، كلها ناضيه، والثمن ديالها كتبقى اخوان ب 4300 درهم. هنا ال Mi 11 i حط لكم الثمن واعر اخوان، بياسات زوينين، الثمن ديالهم كيبقاو 1600 درهم، Mi 11 i اخوان. هنا عندنا ال Mi 11 T Pro، بياسات نقيين اخوان، ناضين، بياسه كتشوف كي دايرة اللهم بارك، هاي نقية الاخوان. ال Mi 12 T Pro global officiel 100%، deux cartes SIM، كتبقى الاخوان ب 1600 درهم. بياسه راه باقي الاخوان، اللي بغى شي بياسه مرحبا به، توفر عندكم اخوان كاملين، كلشي كاين هنا اخوان. ال Mi 12 normal ثمن جد مناسب اخوان عندنا في المحل، هاي الاخوان كتبقى 2000 درهم، هاي global officiel 100% ب 2000 درهم. هنا عندنا Mi 11 normal نحطوها مع هذا وحسبتها هي 1600 درهم. ال Mi 13 Lite بياسه اخوان كما كتشوفوا قدامكم، هي 1500 درهم. سامسونج Z Flip 4 128 جيجا 8 بالميكات ديالو كما كتشوفوها، الثمن ديالها كتبقى الاخوان 2200 درهم. جوجل بيكسل 8 ثمن زوين فيها اخوان، 2700 درهم، ناضي البياسه، فيها الخيالة نقطة الاول، 2700 درهم. ال Mi 13 Lite هي اخوان بياسه مع البياسات هي 1500 درهم. بياسات مهوشين، فيديو خفيف ظريف، كاين بياسات فيهم الهوته الاخوان في كاي smartphone. اللي بغى شي بياسه اخوان، الحصيل ديال نهار 12 شهر 7 2025، واللي بغى شي بياسه مرحبا به اخوان.